يسجل أول أهداف الريال بعد عرضية كارفاخال، يضعها الكريم في المرمى بصورة غاية في الروعة عند الدقيقة 25. الريال بخير دام كريم يسجل وبخير، نعم دام كريم بنزيما حاضر موجود في أفضل حالاته. شوف هنا الله على التحرك على الطلب، وبعد ذلك الكرة العرضية، كرة خطيرة. خامس رودريغيز يمرر بصورة ممتازة، الله جول ثاني يأتي عن طريق كريم بنزيما بعد كرة غاية في الجمال والروعة عن طريق اللاعب خامس رودريغيز، يمرر لكريم، وكريم يواصل العطاء، يواصل التألق، يواصل التسجيل. إنه نعم مهاجم ريال مدريد الأول في كل المواسم. في أرضية الملعب كرة تلعب عرضية للثالث، الله كاسيميرو الهداف، كاسيميرو الهداف يأتون بالهدف الثالث. يا لروعة ريال مدريد، يا جمال ويا حالات الميرينجي بعد توقف الفيفا. نعم يسجل البرازيلي، يسجل في أيام الفيفا، يسجل في أيام الدوري، يسجل في الأيام العادية، يتحرك. شوف هنا في ملعب البرنابو عادة نتكلم عن الثمانين، وهنا لدينا نعم يأتي هدف التقليص لمصلحة ليفانتي عن طريق السيد بورخا مايورال لاعب ريال مدريد السابق، لذلك لم يحتفل في الكرة الماضية. هل هناك تسلل؟ لا، هو مش متسلل، هو مش متسلل. التسلل كان على خوسيه لويس مقابل انتصار وحيد فقط في ملعبه هناك في فالنسيا. الله يقلص الفارق إلى هدف، إلى هدف. نعم باكولوبيز ماذا فعل في شوط اللقاء الثاني، وفرحة جماهير ليفانتي صارت 3-2، صارت 3-2. هذه هي اللقطة، هذه هي نتعرف أكثر على وضعية هذه المواجهة. كرة بمحاولة تصل لمصلحة نيوكاسل، ويليامز يسجل. قلت بأنها ليست بالمواجهات السهلة، هي كذلك بالنسبة لليفربول. جاترو ويليامز يضع كرة في شباك الحارس أدريان ويعلن عن أول الأهداف بتقدم الفريق الضيف الآن. ويليامز يسجل ويضع كرة في المرمى. هذه المحاولة هنالك يعني ربما شك بوجود التسلل، لكن يبدو بأن الهدف سليم، لا وجود في منتصف الملعب. وصلت إلى روبرتسون، إلى ساديو ماني يسدد، هدف التعديل. يأتي الرد سريعا لمصلحة ليفربول، وهذه المرة عن طريق ساديو ماني يواصل رحلة التألق ويضع كرة في المرمى. كرة بمحاولة ملعوبة أمامية في منطقة الجزاء، خطيرة جول ساديو ماني يسجل الهدف الثاني ويضع كرة أخرى في شباك دوبرافكا ويهز الكرسي من تحت ستيف بروس ويفتح الطريق من أجل نتيجة كبرى في مباراة اليوم. هدف بكرة بتمريرة من شوف الضغط ينجح ماتينك المثالي جدا. عادت عند محمد في منطقة الجزاء، فرصة لهدف. البصمة بأقدام محمد صلاح، والبسمة دائما بالنسبة لجماهير الريدز. يسجل محمد صلاح ويضع كرة في المرمى. ثالث أهداف ليفربول وهدف الأمان والاطمئنان
هدف الأمان والاطمئنان. الثالث هو من بداها. يا سلام يا سلام يا سلام، فيرمينو بشكل مميز. البريمير ليج هذا سون من أول كرة وأول محاولة فعلها الكوري، فعلها سون يونغ مين سون يسجل ضربة أولى وهدف أول لمصلحة سبيرز توتنهام عن طريق يونغ مين سون. كرة وتمريرة جميلة جاءت من ألدرفيلد باتجاه يونغ مين سون، على طول استلم سون في الجهة اليمنى، حولها أوريه يحاول يلعبها عرضية. فعلها ليفواري، فعلها أوريه. ضربة ثانية لسبيرز توتنهام هنا عن طريق سيرجيو أوريه يسجل الهدف الثاني لمصلحة سبيرز توتنهام عن طريق أوريه. تأتي الكرة العرضية وين المتابعة. في منتهى الروعة، في منتهى الجمال. يونغ مين سون الكوري الجنوبي في واحد من أجمل أهدافه في وارق فيها الكوري عن طريق الأمير هاري يلعب الكرة العرضية والرابع. رابع مدمر عن طريق الأرجنتيني لامين. توتنهام خلص على كريستال بالاس، خلص على كريستال بالاس، ينهي على البالاس في واحد. راشفورد يتقدم في الأمام، راشفورد وتسديده وفي الجول. هدف أول لليونايتد، ويا للبداية، يا للبداية لهذه المباراة. وقلنا يا جماعة، قلنا مباراة باينة من عنوانها، باينة من بداياتها. هدف أول يأتي لليونايتد عن طريق راشفورد، إذا ينفض الشبكة وتنتفض المدرجات الحمراء فرحا بهدف أول لصالح اليونايتد من ركل. الانفراد وادي الفرصة للهدف الأول. جول لليفاندوفسكي. انطلق الهداف، انطلق القناص وارسل كرة داخل شباك بيتر جولاكش. الهدف الاول الان للبايرن في هذه المباراة ياتي سريعا قبل ان تكتمل الدقائق الثلاث الاولى في هذه المباراة. وليفاندوفسكي فيديو بعد العودة من ساجست. إيميل فورسبيرغ مع مانويل نوير وجها لوجه. إيميل جول لإيميل فورسبيرغ، يضعها في المرمى ليتعادل الآن لفريق لايبزيج في اللحظات الأخيرة من عمر الوقت المحتسب بدل من ضائع. يأتي إيميل فورسبيرغ بهدف التعادل من علامة الجزاء لفريق لايبزيج هنا في ملعب ريد بول أرينا. يصل لايبزيج لهدف. وصلت إلى أشرف حكيمي يحاول هنا العرضية. الله، لا محالة لا محالة لا محالة لا استحالة هنا بالنسبة لأسود في استيفاليا. يسجلون الهدف الأول بطلقة موجعة أودعت باير ليفركوزن. الله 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 الله،
هذا العزف سنعتاد عليه، بل اعتدنا عليه كثيرا وسنعتاد عليه في هذا المساء، وسيكون امتدادا امتدادا امتدادا. الله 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 الله، روعة روعة. سانشو والخطر الذي يقترب الآن، خطيرة إلى الأمام. الله الله على روعة دورتموند، على جنون دورتموند، على فنه المقدم. هذا فن يقدم، هذا سحر، هذا عطر، لا لا هذا نثر هنا يقدم دورتموند في هذه المباراة. الله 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 الله، يا لجمال بروسيا. الآن سانشو يتقدم الآن، ملعوبة إلى الأمام. الله، الجناح الطائر البرتغالي رافائيل غاريرو يسجل الهدف الثالث لمصلحة بروسيا. الله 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 الله، ليلة تسجل، ليلة تسجل هنا في 14 من سبتمبر من عام 2019، يحضر فيها بروسيا، يسجل فيها بروسيا. 10 سنة إلى الأمام، إلى الأمام، خطيرة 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 خطيرة. الله، أنا لا أقوى على ذلك، أنا لا أقوى على ذلك. فكيف بباير ليفركوزن، كيف بباير ليفركوزن؟ أنا لا أقوى على كل هذه الفرجة، أنا أستمتع بكل هذه الفرجة التي يحدثها بروسيا دورتموند. الله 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 على روعة هذا الفريق، على جنون هذا الفريق. يرجع لعبدو ديالو، التوزيع ديالو، جول! هذا هو هدف المصالحة، هدف نسيان الماضي بين نيمار وجماهير البي اس جي. قلت رهين هدف وتتم المصالحة. سينسى جمهور البي اس جي مسار الفترة الماضية بعد هذا الهدف الممتاز. أكيد حتى ولو يعني جمهور البي اس جي وجمهور المدرجات الجانبية ما يرد. خطيرة، جول، جول أول في المباراة. أوديغارد يتألق، يتجمل وينوب عن الجميع ويسجل أول أهداف اللقاء ليتقدم أصحاب الأرض والدار بهدف أول في هذا الحوار أمام طبعا حضور جماهيري غفير هنا في ملعب بريلي سيجاراس. الله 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 الله، انتفاضة أزرق، انتفاضة زرقاء، انتفاضة الأزرق ريال سوسيداد في هذه المباراة، وهدف ثاني في هذه المباراة. ولسه بقول أنا بلاك نجم المباراة، ولكن يخطئ وغلطة الشاطر بألف. ناتشو مونريال يسجل ثاني الأهداف، مونريال يسجل ويقتنص ثاني الأهداف في حوار أصبح صعب جدا جدا على أتلتيكو مدريد. الجوسيل يتألق، يتجمل كمدرب، يقنع ويبدع حتى الآن. فريق يقدم عرض جيد الليلة، وهدف ثاني ناتشو مونريال. ميسون ماونت ومن بعيد تسديد، الله ما أجمل هذا الهدف، روعة هذا الهدف، يا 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 فعلها في كايو توموري. ما هذا الهدف وفي شباك حارس كبير قدير اسمه باتريتسيو. 1-0 لتشيلسي، 1-0 لتشيلسي. ما أجمل هذا الهدف، ما أجمل هذا الهدف من هذا اللاعب الجديد في كايو توموري، في كايو توموري رقم 29. نعم، برضو الكرة فيها لف، يعني أقول إنه الحارس يعني غلط. أبراهام 2، أبراهام 2، تومي أبراهام يسجل. أبراهام يا لهذا الخطأ الكبير من الدفاع. 2-0 مش معقول. جمهور تشيلسي لا يصدق
هذه الدقائق المجنونة التي حملت هدفين. وهذا تومي أبراهام قبل قليل قلنا عنه إذا سجل هذا اليوم سيصبح ثالث لاعب عمره طبعا أقل من 21 سنة ويسجل فيه بطريقة ممتازة. نعم هذه كرة عالية والثالث. لا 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 يا باتريسيو ماذا تفعل؟ هذه المرة باتريسيو لم يحرك ساكنا. تومي أبراهام الله على لاعب بدأ يسجل اسمه بين كبار نجوم الكرة الإنجليزية. ثنائية ثالثة على التوالي بمرمى نوريتش، بمرمى شيفيلد يونايتد، والآن بمرمى وولفرهامبتون واندررز. الله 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 مش معقول هذا اللقاء. في البعيدة يا تومي، في البعيدة. ومرة أخرى ماذا أقول عن روي باتريسيو؟ ماذا أقول عن حارس برتغالي إمكانياته أكثر من ممتازة، لكن هذا اليوم مثل زملائه يبدو أن فريق وولفرهامبتون بكامله خارج الضغط. غانم سايس نعم غانم سايس اللاعب المغربي يسجل، اعتاد أن يسجل بالرأس. وبالمناسبة سايس يسجل للمباراة الثانية على التوالي. اللاعب المغربي يسجل للمرة منطقة جزاء وتسديدة من بعيد والفرصة وثاني الأهداف 4-2. كوتروني على ما يبدو، أعتقد أن باتريك كوتروني يسجل أول هدف له أم من هو صاحب الهدف؟ كوتروني في قمة سعادته، فيبدو أن الهدف هو من نصيبه. هاي التسديدة ما فيش تسلل هنا. طبعا دوهيرتي اللي سدد أول مرة، عنده مساحات. ماونت مسك الختام يا ميسون، مسك الختام أيها الفتى القادم بقوة. ميسون ماونت أيضا هو الآخر يسجل هدفه الثالث، سجل بمرمى ليستر، سجل بمرمى نوريتش، والآن يسجل الهدف الذي يحسم الأمور تماما. 5-2. يستاهلوا تشيلسي، يستاهلوا نعم. وهذا ميسون ماونت، ترقبوا هذا اللاعب ربما يكون فرانك لامبرد جديد، الله أعلم. ستنفذ كرة ستلعب لفريق نرويج سيتي، ترسل عالية الرأسية. الله في أولى الفرص، في أولى المحاولات نرويج سيتي يزور شباك الحارس إيدرسون نعم بالكرة الرأسية من كيني ماكلين. أتى الهدف الأول لأصحاب الأرض، رأسية بكرة قوية لا ترد أبدا ولا ترد، يسجل من قد التسلل غير موجود. هنا فرصة الثاني. الله احتاج لفرصتين من أجل تسجيل هدفين. نعم هكذا يفعل فريق نرويج سيتي في هذا اللقاء، احتاج لفرصتين لمحاولتين وسجل من خلالهما هدفين. هذا الهدف الثاني عن طريق تود كانتويل اللي لحق بالكرة ووصلت الكرة مثل ما كان يريد، وضعها مثل ما أراد ومثل لمصلحة المان سيتي. عرضية ترسل ولكن زينشينكو في اليسار. ما زالت كرة ديفيد سيلفا، عرضية عالية. أغويرو ولا بد من أغويرو ولو طال الزمن، لا بد من أهداف ولو تأخرت. نعم أغويرو يسجل، أغويرو يقلص الفارق 5 أهداف على التوالي في أولى المباريات الخمس بالكرة الرأسية. في وقت تحدثنا عن عدم وصول المان سيتي، لكن هنا أغويرو يصل وأغويرو يسجل ويتمكن من حظيرات فريق نوريج. هنا الثالث هذه جول. ماذا فعلت يا اوتاميندي؟ أي خطأ ارتكب وأي كرة قطعت من أمامك، بل أي هدية أهديت لفريق نرويج سيتي اللي أرسل الهدف الثالث. جوارديولا مستغرب، لا غير معقول، لا أبدا غير مقبول. احتمالية كبيرة، لسه أمامنا بيريز وتمريرة تحرك هدف أول. يا ولد يا فاتي هذه أمامنا هنا
16 سنة و304 يوم، ليس الأصغر في الليغا الإسبانية، بل إن فابريس أولينجا الكاميروني لاعب ملقا في 2012 سجل وكان سنه 16 سنة و98 يوم في مرمى مايوركا، لكن فاتي بيسجل بعد حوالي دقيقة و30 ثانية رباعية على جزر الفار. انطلاقة حلوة ومرور حلو قوي من فاتي. يا ولد الثاني ايه السرعة، ايه المتعة، ايه الروعة، ردها له فاتي يصنع هذه المرة. اللاعب اللي من غينيا بيساو وفرانكي دي يونغ صاحب 21 عام يسجل أول أهدافه الرسمية مع فريق نادي برشلونة. أمامنا هنا فرانكي دي يونغ سجل الأول مرة على المستوى الدولي في مرمى ألمانيا، وأمامنا هنا الهولندي في مرمى الهولندي سيلسن في هذا الكابوس هنا في ملعب المباراة. البارسا لم يحتاج إلا 7 دقائق عشان يتقدم في الدقيقة 7 بالهدف الثاني. فاتي في الدقيقة الثانية، وأمامنا هو صناعة فرانكي دي يونغ، ثم بعد ذلك أمامنا فاتي. بص فاتي عمل إيه؟ فاتي عدى من الأرجنتيني جراي يثبته وعمل كورة وجاي بالخلف للأمام هنا في هذه اللقطة فرانكي دي يونغ الهولندي اللي بيضع هذه اللمسة وهذه البصمة وهذه الروعة. كم من هولندي تألق بألوان. فتحرك حلو قوي من جانب جريزمان يا ولد كورة جريزمان والفولو أمامنا سيلسن خطأ فادح من الهولندي، والفولو والمتابعة من جانب بيكيه اللي سجل العام الماضي 7 أهداف منهم 4 في الدوري. خطأ فادح من الهولندي سيلسن، والكرة اللاعب النجم جريزمان ترتد بعد ما أخطأ تقديرها الحارس سيلسن، ويتابع هنا أمامنا بيكيه. الكرة بتاعت جميرو في بداية الشوط الثاني، وادي أمامنا هنا أول كرة لسواريز. يا ولد راجع جعان، راجع عنده رغبة إنه يسجل. ادي أمامنا سواريز عنده النهم للتسجيل، عنده الرغبة في التسجيل والمزيد في الليغا الإسبانية بألوان البارسا. يرفع الرصيد ل 132. البديل لويس سواريز يحتاج لدقيقة واحدة يطلع فاتي المبدع ويطلع فاتي المبدع. أمامنا الكورة يشيلها المرة دي أمامنا باس مرة تانية سواريز أمامنا نويها سواريز. 7 أهداف في مرمى فالنسيا اللي أصبح ثاني أكثر نادي يسجل فيه بعد ما سجل 11 هدف في ريال مدريد. سواريز أمامنا هنا 5 في مرمى فالنسيا في لقاءات الدوري، بقوا 7 وهدفه الثاني هنا في هذه الليلة. إذا إبداع فاتي يحفز سواريز عشان يثبت إنه